أهلا بكم أعزائي المشاهدين بفيديو جديد. هذا الفيديو يفسر ظاهرة تشكل المنخفضات الجوية وكيفية تكون السحاب الطبقي الذي يميز المنخفض الجوي عن حالة عدم الاستقرار التي شرحناها في فيديو سابق. فلنستمع للآية رقم 48 من سورة الروم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. صدق الله العظيم. هذه الآية توضح على أن الرياح هي التي تكون السحب، والسحب على أنواع، فمنها السحاب الركامي الذي يمتد رأسا في العلو على شكل جبال ويصاحبه برق ورعد وبرد، وهناك السحاب الطبقي وهو يمتد أفقيا في شكل طبقات قد تصل الطبقة إلى 200 كيلو متر، ثم تأتي طبقة ثانية وتمتد في أسفل الطبقة الأولى، ثم طبقة ثالثة في الأسفل، ثم طبقة رابعة وإلى آخره. يقول العلماء أن السحاب الطبقي لا يصاحبه برق ولا رعد ولا برد، ولكن ينزل المطر فقط، ويكون ذلك في حالات معينة وليس في جميع الأحيان. فالمطر لا ينزل إلا إذا اجتمع 4 طبقات من السحاب. أما إذا اجتمع 3 طبقات من السحاب فيتكون المطر، ولكنه لا يتساقط على الأرض لأنه لا يلبث أن يتبخر في الجو، لأن كثافة القطرات تكون خفيفة. وأما في حال اجتماع طبقتين من السحاب أو طبقة واحدة فلا يتكون المطر، وهنا تأتي كلمة كسفا وهي التي تصف طبقات السحاب، وكسفا تعني طبقات. فهذه الآية ذكرت في كتاب الله من أكثر 1400 عام لتنقل لنا في هذه الأيام صورة اكتشفها العلماء في القرن العشرين لتكون دليلا علميا على صدق وعظمة هذا القرآن. شكرا لاستماعكم، لا تنسونا من وضع لايك أو المشاركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتظرونا في فيديو جديد إن شاء الله.